وتم التصويت على ميزانيه جامعه اكادير. ومن بين النقاط اللي كانت مدرجه في الدوره هو اعاده تهيئ مستشفى الجهوي الحسن الثاني. وكي كنعرفوا مدى اهميه هذا المستشفى لانه جهوي وتهم الجهه لانه فيه اختصاصات عديده وبزاف ديال الناس كيخصيو الوجوه. اذا ارتأت الجامعه انها تشارك في الاعاده ديال التهيئه. بلغت التكلفه ديال التهيئه 135 مليون ديال الدرهم، شاركت فيها الجامعه ب 25 مليون ديال الدرهم بجانب شركاء اخرين. هناك ولايه جهه سوس مسا، ايضا الوزاره الصحه والحمايه الاجتماعيه، جهه سوس مسا. اذا احنا ما يمكنناش الا وان نتمنوا هذه المشاركه هذه، لانه كنشوفوها يعني من عديد من الزوايا. يعني هناك مشكل صحي، مشكل اجتماعي الى اخره، وهذه التهيئه غادي تهم يعني التجهيز ديال المستشفى. ايضا غيتم بعض المرافق اللي غادي تكمل البناء ديالها، ايضا مرابط السيارات، التهيئه الخارجيه للمستشفى. اذا هذا ما غيكون الا في صالح المواطن، باش يكون الولوج ديال المواطن باش في واحد الجو اللي هو صحي بالنسبه له.